فما من عبد معروف في تونس، 100 عبد معروف في تونس، راهو 80 عبد قد عمليات الكل زايدة، راهو مش كان خشمهم، باش يكون في علمكم. juste انا على خاطرني نوري كل شيء في معناتها واضحة وصريحة معاكم، معناتها نوري كل شيء، نمشي نقد شفايفي نوريكم، نقد وجهي نوريكم، نقد خشمي نوريكم، اللي نقدو نوريهولكم. معناتها انا ياسر honnête في الانستغرام، هما ما يوريوش. الكل عاملين filler في الانستغرام، المعروفين الكل عاملين filler في الانستغرام في شفايفهم الكل، حتى اللي نبر كان على ال filler مشي عمل filler. donc 80% من المشهورين عاملين كل شيء، وفما اللي عامل مش كل شيء اما عامل الزريرق وعامل ال filler، اما هم ما يوريوش، انا نوري. donc هذاك علاش انا كل ما تهبط في l'accueil نتاع الفيسبوك تلقى كان وجهي انا في الفيسبوك، تلقى كان وجهي انا في الفيسبوك، خاطرني انا واضحة. donc انا مادام انا نوري راهو ما يهمني حتى حد ما يهمني. donc ما عادش تبعثوا لي، بربي لا عاد تبعثوا لي، والله نتقلق.